يا شباب بالنسبة لشحن موقع النخبة، طبعا نفوت على جوجل، نحط موقع النخبة للشحن. تمام، بيطلع لنا هذا الموقع، نضغط عليه. تمام، نفتح عن طريق المتصفح ونفس الشي. تمام، ونفوت هون على إضافة الرصيد. طبعا اليوم النت ضعيف، خليني اتركه يحمل. طبعا طلع لنا طرق الدفع. تمام يا شباب، طلع لنا طرق الدفع، هاي طرق الدفع. اليوم شرحنا عن طريق الشحن عن طريق شام كاش. تمام يا شباب، هي حطينا هون. طبعا طلع لنا الشام كاش ليرة سورية، يعني هاي الشام كاش ليرة سورية. اليوم راح نشرح عن طريق الدولار. تمام يا شباب، الشام كاش ليرة سورية راح نشرح له شرح جديد. تمام، هاي بيطلع لك شحن حساب شام كاش. انتبهوا لهي يا شباب، مكتوب اقل تحويل 5 دولار، في حال تم تحويل اقل من هيك بيطيروا، يرجى الانتباه. يعني ما في داعي نتعذب ونعذب العالم معنا. تمام، نحط نسخ الرابط هيك ونفوت على برنامج الشام كاش، نحط الرمز. تمام، تبع الشام كاش بيفتح معك، نحط على هي الصديق. تمام، بنحط لصق العنوان، بس لصقنا العنوان بيطلع لك اسم الموقع النخبة ستور. تمام، ليش بدك تحول؟ هنا كاتب لك اقل شيء 5، انت شو بدك تحول؟ فيك تحول. حطينا 5. تمام، حطينا 5 دولار، حطينا ارسال هون. هلا هون حولنا للموقع، نستنى شوي يحمل. تمام يا شباب، بناخذ من هون لقطة شاشة screenshot. تمام، بس لقطنا بنجي بنعمل الصورة هيك وبنقصها او فينا نسويها. تمام، اخذنا الصورة هيك، اخذناها لقطة شاشة. تمام يا شباب، بنفوت لوين؟ على الموقع، بنحط هون على الاشعارات الصور والفيديوهات. تمام يا شباب، بنحط هون على الصور، نحط هون على الصور، بنحط هون الصورة. حطينا شقد حولنا نحن؟ 5 دولار، 10، حولنا 5 دولار، حطينا هون 5. تمام، هون طلع عنا خطوة مهمة جدا، بدون هاي الخطوة لا يمكن قبول الدفعة، واللي هو رقم العملية. هذا هو رقم العملية. تمام يا شباب، اللي بيكون هون. تمام، يعني كل حوالة جديدة بيكون لها رقم عملية مختلف، هذا أهم نقطة بالشرح. تمام، حطينا رقم العملية 248. تمام، 6 6 9 0 أتوقع، نعم 6 9 0 11. تمام، هون رقم العملية ضروري، أهم شي رقم العملية وصورة الإشعار. بعد ما حطينا بنضغط وين؟ على كلمة طلب. تمام يا شباب، نستنى شوي ليحمل. هلا هون بعد ما حمل، تمام يا شباب، بعد ما حمل بتيجي هون على الدفعات، هون بتفوت لهون. تمام، من هون على الدفعات. الدفعات ايش هي؟ انتظار. تمام، انتظار ايش يعني؟ انتظار يعني في طلبات قدامك، يعني في ناس محولة قدامك عم يستنوا ليتم التشيك عليها، بس اجى دورك. تمام، بس اجى دورك بيتم الموافقة على الحوالة. تمام يا شباب، بالنسبة للموقع يوميا عم ينزل خدمات جديدة عليه، يعني يوميا في كذا خدمة جديدة، والموقع بيشحن جميع الأنواع العملات الرقمية. يعني فيك مثلا تحول شام كاش، تمام، وتسحب USDT، وتسحب الرصيد، تسحب باينانس، تسحب TRC 20، تسحب باير، يعني في كتير خدمات. ولكن اليوم نحن شرحنا فقط عن طريق الإيداع، فيكم تستكشفوا الخدمات لحالكم. رابط الموقع في الوصف، اسم الموقع موقع النخبة للشحن. تمام، أهم شيء تكتب شحن الألعاب والتطبيقات حتى يطلع معك الموقع بشكل واضح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.